المقدمة فيما يلي كتاب قصير يناقش بعض علامات المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ومن الضروري أن يدعم المسلمون إعلانهم اللفظي عن الحب من خلال تبني هذه العلامات حتى يتمكنوا من تحقيق الأخلاق الكريمة. وفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، أشار النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الأخلاق الكريمة، وهي إحدى صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. علامات محبة الله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. لقد ثبت في القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن محبة الله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم جزء مهم من الإيمان. وفي الواقع هناك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 165 ينصح بأن الشخص لن يتذوق حلاوة الإيمان إلا إذا أحب الله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من جميع الخلق. وحديث آخر موجود في صحيح مسلم رقم 168 يحذر بوضوح من أن الشخص لا يمكن أن يكون مؤمنا حتى يحب الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من جميع الخلق. وبسبب هذه الحقيقة يدعي المسلمون جميعا أنهم يحبون الله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن هذا ادعاء يجب أن يدعمه الدليل، وإلا فلا قيمة له عند الله تعالى. وقد وردت أولى علامات المحبة في القرآن الكريم، حيث نص القرآن الكريم بوضوح على أن من أحب الله تعالى ورغب في محبته ومغفرته فعليه أن يتبع خطى النبي محمد صلى الله عليه وسلم عملياً. سورة آل عمران الآية 31: قال إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وهذا يعني أن المسلم يجب أن يسعى إلى الاقتداء بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وذلك بتطبيق سنته في حياته من خلال اتباع أقواله وأفعاله، ويجب عليه طاعة أوامره واجتناب نواهيه. سورة الحشر الآية 7: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. لا ينبغي للإنسان أن يختار من تقاليده ويطبقها في سلوكه إلا عندما يناسبه ذلك، فمن فعل ذلك إنما يتبع أهواءهم ويدعي اتباع تقاليد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ومن الدلائل الواضحة على هذا الموقف الخاطئ أن يغير الإنسان من أولوية الأفعال التي حددها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. على سبيل المثال، سيعطي الأولوية لأفعال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والتي هي أقل أهمية من أفعاله الأخرى. على سبيل المثال، وفقاً لحديث موجود في صحيح البخاري رقم 5363، كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يساعد أهله في أعمال المنزل عندما يكون في المنزل، ولكن عندما يحين وقت الصلاة كان يغادر ليؤم صلاة الجماعة في المسجد. إذا ساعد شخص أسرته في أعمال المنزل ولكنه لم يحضر المسجد لأداء الصلاة مع الجماعة بدون عذر مقبول، فهو لا يتبع سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا لأنهم أعادوا ترتيب أولويات الأعمال، فالصلاة في المسجد مع الجماعة لها الأولوية على المساعدة في أعمال المنزل وفقاً لسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا أعاد الشخص ترتيب هذه الأولوية فهو لا يتبع سنته. إن مساعدة المرء لعائلته في أعمال المنزل عمل جيد بلا شك، ولكن إذا تصرفوا بهذه الطريقة فإنهم لا يتبعون سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حتى لو كان الأمر كذلك. إنهم في الواقع يتبعون أهواءهم فقط. هذه نقطة مهمة يجب على المسلمين فهمها. ولكن من المهم ملاحظة أن هذا لا يعني أن يتوقف المسلمون عن القيام بالأعمال الصالحة، بل يعني أنهم يجب أن يبذلوا قصارى جهدهم لاتباع سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بشكل صحيح.
العلامة التالية على المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول محمد صلى الله عليه وسلم هي أن يفضل الإنسان الأوامر والنواهي الواردة في القرآن الكريم وأحاديث الرسول محمد صلى الله عليه وسلم على أهوائه وآرائه. سورة التوبة الآية 24. قال إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأقرباؤكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إن الإنسان لا يميل إلى الأشياء المذكورة في هذه الآية إلا محبة لها، ولكن عندما يختار طاعة الإسلام على هذه الأشياء فإن ذلك يثبت محبته لله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. إن المحب الحقيقي لا يرغب إلا في طاعة محبوبه وإرضائه في كل وقت، وهذا لا يمكن أن يتم إلا إذا طاع المسلم تعاليم الإسلام. العلامة التالية لمحبة الله تعالى أن غضبه على الناس لن يكون إلا لله تعالى، أي أنه سوف يكره الأشياء التي يكرهها الله تعالى، وهذا يمنع المسلم من تبني مشاعر سيئة تجاه الآخرين ويشجعه على احترام الآخرين كما يأمر الإسلام. حتى إذا أخطأ شخص آخر فإنه يجب أن يكره المعصية، ولكن لا يكره المذنب لأنه يستطيع أن يتوب بصدق في أي وقت. في الواقع إن الله تعالى لا يكره المذنب، ويدل على ذلك أن باب التوبة مفتوح للمذنب دائما حتى الموت. سورة النساء الآية 17. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب أولئك يتوب الله عليهم. ولو كان الله تعالى يبغض العاصي لما أعطاه فرصة للتوبة، وكراهية المعاصي وعدم كراهية العاصي من سنن النبي صلى الله عليه وسلم، ومن عمل بسنته أحبه، ومن أحب النبي صلى الله عليه وسلم كان معه في الجنة، وقد ثبت ذلك في حديث في جامع الترمذي برقم 2678. وكلما سيطر المسلم على عواطفه بحيث لا تغضب إلا لله تعالى، كان محبته لله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم أعظم، والمسلم الذي لا يعمل بهذا الشكل يمتلك محبة ناقصة. والعلامة التالية على محبة الله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم أن يذكر المسلم الله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم كثيرا. ومن المعلوم أن من يذكره الإنسان كثيرا هو من يحبه، وكلما كانت المحبة أعظم كان الذكر أعظم، وقد دل على ذلك حديث في صحيح مسلم برقم 826 يفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر الله تعالى في كل لحظة، وهذا دليل على شدة محبتنا لنبي صلى الله عليه وسلم لها تعالى. من أثبت محبتها بذكر الله تعالى كثيرا فقد بشر بالمغفرة والأجر العظيم. سورة الأحزاب الآية 35. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إن العلامة التالية لمحبة الله تعالى هي الرغبة الشديدة في لقاء الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن أن تحب أحدا ولا ترغب في صحبته الدائمة، ومن يرغب في هذا اللقاء يبذل جهدا كبيرا في الاستعداد له، وهذا واضح حتى في الأمور الدنيوية، فكلما كان للقاء مهما كان الاستعداد أعظم، فمن يرغب في لقاء الله تعالى يجتهد في طاعتها خالصة بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه، مواجع الأقدر بلا الصبر، وبشار القرآن الكريم إلى ذلك سورة الكهف الآية 110. فمن كان يرجو لقاء ربه فلا يعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وهذه الآية مرتبطة بالآية السابقة، فقد صرح الله تعالى صراحة في حديث سماوي في صحيح البخاري برقم 7405 أنه مع من ذكره، فإذا اشتاق الإنسان إلى صحبة الله تعالى فإنه يذكره دائما بصدق طاعته. ومن اشتاق إلى لقاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم سارع إلى اتباع سننه، وخاصة تلك التي تدل على أن العمل بها يوجب معه في الآخرة. فمثلا ورد في صحيح البخاري برقم 5304 أن من كافل يتيما في سبيل الله تعالى فإنه يكون مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الآخرة. وقد حقق للصحابة رضي الله عنهم هذه الآية على أكمل وجه، حيث كان ويتوقون دائما إلى صحبة الله تعالى ولنبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ويشير القرآن الكريم إلى هذه الصفة في الصحابة رضي الله عنهم في سورة آل عمران الآية 159. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كانت فظى غليظ القلب لانفضوا من حولك. العلامة التالية على المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هي إظهار الاحترام الكبير عند ذكر الله تعالى أو الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. عندما يذكر الإنسان الله تعالى لا ينبغي أن يكون ذلك غفلة، أي عندما يذكر الله تعالى باللسان وليس بالقلب. يمكن أن يحدث هذا غالبا أثناء الصلاة، حيث قد يبدو المسلم وكأنه يعبد الله تعالى، لكن عقله يتجول في العالم المادي. عندما يؤدي المرء الصلاة فهو يتحدث عن قرب مع ربه، لذلك يجب ألا يكون غافلا أثناء هذا التواصل الإلهي. يكره الإنسان أن يتصرف شخص آخر بغفلة أثناء حديثه، فكيف يمكن لله تعالى أن يرضى عن شخص يذكره بهذه الطريقة؟ عندما يذكر المرء الله تعالى بالطريقة الصحيحة فإن ذلك سيعزز ارتباطه الروحي به، وهذا من شأنه أن يلهمهم نحو مزيد من الطاعة في صورة تنفيذ أوامره والامتناع عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر. ومن المهم أن نلاحظ أنه على الرغم من أن المسلم يجب أن يجتهد في ذكر الله تعالى بقلبه وكذلك بلسانه، فإنه لا ينبغي له أبدا أن يترك ذكر الله تعالى إذا جاهد في ضم قلبه. فذكر الله تعالى باللسان فقط أفضل بكثير من عدم ذكره على الإطلاق. وعندما يتلو المسلم القرآن الكريم يجب أن يكون مدركا تماما أن هذه كلمات رب العالمين، وبالتالي يتلوها بخشوع واحترام. وجزء من هذا الاحترام هو محاولة المرء قدر الإمكان نطق كل كلمة بشكل صحيح. ولهذا السبب فإن تعلم كيفية القراءة بشكل صحيح أمر مهم للغاية، حيث أن نطق الكلمات بشكل خاطئ يمكن في بعض الحالات تغيير معنى الكلمة أو الآية، وهي قضية خطيرة. وجزء آخر من الاحترام هو السعي لفهم تعاليم القرآن الكريم وتطبيقها في حياة المرء. إن لف القرآن الكريم في قطعة قماش لطيفة ووضعه على رف مرتفع ليس من الاحترام الحقيقي، وإنما من الاحترام تلاوته وفهمه والعمل به. كما يجب عدم استخدام اسم الله تعالى عبثاً كالحلف الفارغ، بل يجب على المسلمين أن يعظموا اسم الله تعالى أكثر. يجب على المسلم أن يذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم باحترام، وخاصة عند الصلاة عليه أو عند دراسة أحاديثه، وأن يدرك أن كلامه وحي إلهي، فلا يعامله كما يعامل كلام غيره. سورة النجم الآيات من 3 إلى 4. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقد كان بعض العلماء يعظمون أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم إلى حد أنهم كانوا لا يروونها إلا بعد الوضوء، ولا يفعلون ذلك على سبيل المزاح، بل كانوا يجلسون في مجلس يروونها باحترام ويسكت طلابهم. ومن علامات المحبة الحقيقية لله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم أن يحب كل من يحب الله تعالى والنبي صلى الله عليه وسلم في سبيل الله تعالى، ولو خالف ذلك رأيه الشخصي فيهم. وهذا الحب يشمل من يعلن المحبة بأقواله، والأهم من ذلك بأفعاله. فمثلا لا يخفى على أحد أن أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم جميعا والصحابة الكرام والسلف الصالح كانوا يتمتعون بهذه المحبة الحقيقية. فحب كل واحد منهم واجب على من ادعى حب الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، وقد ثبت ذلك بأحاديث كثيرة، منها حديث صحيح البخاري رقم 17 الذي يبين أن حب أنصار النبي محمد صلى الله عليه وسلم أي أهل المدينة المنورة من الإيمان، وبغضهم من النفاق. في حديث آخر في جامعة رمذي رقم 3862 حذر لنبي محمد صلى الله عليه وسلم لمسلمين صراحة من انتقاد أحد من للصحابة رضوان الله عليهم، فإن حبهما من حب لنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبغضهما من بغض لنبي محمد صلى الله عليه وسلم ولله تعالى، ولن يفلح هذا الإنسان إذا تاب توبة نصوحا. وقد ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم مثل ذلك في حديث في سنن ابن ماجه رقم 143.
فإذا انتقد المسلم مسلما أظهر حبه لله تعالى بغير حق، فهذا دليل على عدم حبه لله تعالى. وإذا ارتكب المسلم ذنبا، فيجب على المسلمين الآخرين أن يكرهوا الذنب، ولكن يجب عليهم من أجل الله تعالى أن يحبوا المسلم الذنب لحبهم لله تعالى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وعلامة محبة الآخرين أن يعاملهم بلطف واحترام. وببساطة يجب على المرء أن يعامل الآخرين كما يحب أن يعامله الناس. كما يجب على المسلم أن يكره كل من يكره من يحب الله تعالى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم، سواء كان قريبا أو غريبا. إن من علامات المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول محمد صلى الله عليه وسلم أنه لا ينبغي للمسلم أن يعترض على هذه العلامة من علامات المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول محمد صلى الله عليه وسلم، ولا يعني هذا أن يذيهما، بل يجب أن يوضح لهما أن بغض من يحب الله تعالى وللرسول محمد صلى الله عليه وسلم أمر غير مقبول. وإذا استمر على هذا لموقف المنحرف في جب مفرقتهما حتى يتوب توبة صادقة. إن العلامة التالية للمحبة الحقيقية لله تعالى والرسول محمد صلى الله عليه وسلم هي بغض من قد يعمل عملا صالحا ولكنه لا يتبع سنة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، أي لا يبحث عن سنته ويعمل بها، بل يبحث عن الأعمال الصالحة التي نصح به غيره ويعمل به. ورغم أن هذه الأعمال الصالحة هي أعمال صالحة أيضا، إلا أنه يجب على المسلم أن يفهم أن أي عمل صالح لا يتفوق على عمل صالح نص عليه الله تعالى أو نصح به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فكل شيء له تسلسل هرمي. لذا لا ينبغي للمرء أن ينحرف عن الأولوية الصحيحة، وبدلا من ذلك يجب عليه أولا أداء واجباته الإلزامية، ثم تنفيذ أكبر قدر ممكن من سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد ذلك فقط يجب عليه القيام بأعمال تطوعية أخرى إذا وجد الوقت والطاقة للقيام بذلك. وحتى سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجب ترتيبها بشكل صحيح، لأنها تختلف في الدرجات، وهو ما أوضحه العلماء. وببساطة فإن جميع الطرق المؤدية إلى الله تعالى مسدودة إلا طريق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك يجب على المسلمين اختيار سننه على الأعمال التطوعية التي نص عليها غيره. سورة آل عمران الآية 31. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم على ذنوبكم. محبة الله تعالى هي محبة القرآن الكريم، وهذا يجب أن يظهر بالأفعال، وذلك بالعمل بتعليمه، وليس بمجرد تقبيله ولفه في قطعة قماش لطيفة ثم وضعه على رف مرتفع في المنزل. بل يجب على الإنسان أن يقوم بجوانب القرآن الكريم حتى يثبت محبته له. أولاً، أن يتلوها بشكل صحيح ومنتظم باحترام وتركيز. ثانياً، أن يدرس القرآن الكريم من مصدر موثوق به حتى يفهم تعاليمه. وأخيراً، أن يسعى للعمل بتعاليمه في حياته اليومية. يجب على المسلم أن يعمل بتعاليمه دائماً، وليس فقط عندما تناسب رغباته أو في موقف أو وقت محدد مثل شهر رمضان المبارك. ومن الحب الحقيقي للقرآن الكريم أن لا يستخدمه كأداة لإصلاح مشاكله الدنيوية، وللأسف فإن البعض قد تبنى هذا الموقف، فلا يخرج القرآن الكريم لتلاوته إلا عندما يواجه مشكلة دنيوية، وعندما تحل مشكلتهم يضعونها جانباً ولا ينظرون إليها مرة أخرى حتى تأتي مشكلة دنيوية أخرى. إنهم يعاملونها كأداة أخرجت من صندوق الأدوات فقط لإصلاح شيء ما. على الرغم من أن القرآن الكريم هو علاج لمشاكل الدنيا، إلا أن هذه ليست وظيفته الرئيسية. الغرض الرئيسي منه هو التوجيه الحقيقي حتى يتمكن المرء من الوصول إلى الآخرة بأمان. من الحمق تجاهل وظيفته الرئيسية واستخدامه فقط لشيء آخر. هذا مثل من يشتري سيارة باهظة الثمن ليس بها محرك فقط لمشاهدة التلفزيون الموجود بداخلها. ألا يوصم هذا الشخص بأنه أحمق؟ إذا تعامل المسلم مع القرآن الكريم بشكل صحيح، فسوف يجد أنه لا يرشده إلى الجنة فحسب،
بل إنه يحل مشاكله الدنيوية أيضا. سورة الإسراء الآية 82. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. العلامة التالية على المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم هي محبة الخلق بإخلاص لأنهم خلق الله تعالى، ومحبة المسلمين بإخلاص خاصة لأنهم أمة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، بلئن لنبي الكريم صلى الله عليه وسلم أشار إلى ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1926 عن دما نصح بأن الإيمان هو لما الصيحة للناس كفة. وحديث آخر موجود في جامع الترمذي برقم 2515 يحذر من أن الإنسان لا يمكن أن يكون مؤمنا حقا حتى يحب للآخرين ما يحب لنفسه. ولأن الله تعالى رحيم بالخلق وفقا لكرامته اللامتناهية، فيجب على المسلمين أن يحبوا الخلق برحمتهم من أجل الله تعالى. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا الحب يجب أن يظهر من خلال الأفعال وليس فقط من خلال الكلمات. إن المحبة الصادقة للخلق تشمل تمني الخير لهم وبذل ما في وسع الإنسان من أجل تحسين حالهم كالدعم المادي والمعنوي. ومن محبة الناس أن يفرح الإنسان بفرحهم ويحزن بحزنهم ما دام موقفه لا يخالف تعاليم الإسلام. ومن درجات المحبة العالية أن يذهب الإنسان إلى أقصى الحدود لتحسين حياة الآخرين فقط من أجل رضا الله تعالى، حتى ولو أدى ذلك إلى حرجه. فمثلا قد يضع الإنسان قيودا على مطالبه من أجل التبرع بمزيد من الثروة للمحتاجين. ومن محبة الناس أن يسعى الإنسان إلى جمع الناس على الخير دائما، أما التفرقة بين الناس فهي من صفات الشيطان. ومن وسائل تحقيق ذلك ستر عيوب الآخرين ونصحهم سرا عن المعاصي. ومن يفعل ذلك يستر الله تعالى ذنوبه. وقد ثبت ذلك في حديث في جامع الترمذي برقم 1426. ويجب على الإنسان كلما أمكن أن ينصح ويعلم الآخرين جوانب الدين والجوانب المهمة من الدنيا حتى تتحسن حياتهم الدنيوية والدينية. ومن أدلة محبة الإنسان للآخرين أن ينصرهم في غيبتهم مثلا عن غيبة الآخرين. والإعراض عن الآخرين والانشغال بالنفس ليس من صفات المسلم. وباختصار، يجب على الإنسان أن يعامل الآخرين كما يحب أن يعامله الناس. ومن علامات المحبة الحقيقية لله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أيضا محبة الآخرة والإعراض عن الدنيا المادية. وذلك لأن الدنيا المادية تشجع الإنسان على الإعراض عن ذكر الله تعالى والرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، في حين أن الآخرة تحث على طاعة الله تعالى، وذلك بتنفيذ أوامره والابتعاد عن نواهيه ومواجهة القدر بالصبر على سنن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. كما أن المسلم في الآخرة سيلتقي بالله تعالى والنبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك فإن الحب الحقيقي يشجع الإنسان على التوجه نحو الآخرة. فالانقطاع عن الدنيا لا يعني التخلي عنها تماما والعيش في الكهف، بل يعني أن يأخذ الإنسان ما يحتاج إليه من الدنيا حتى يتمكن من أداء متطلباته ومسؤولياته دون إسراف وتبذير، وأن يبتعد عن فائض الدنيا المادية من خلال تخصيص وقته للاستعداد للآخرة. إن الاستغناء عن الدنيا لم يكن من سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقط، بل كما ورد في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2352 أن النبي صلى الله عليه وسلم تمنى أن يرحل عن الدنيا بهذه الطريقة ويبعث على هذه الطريقة. لقد خلق قلب الإنسان بحيث لا بد أن يحتوي على شيء فيه، فإذا ملأه الإنسان بالدنيا المادية فلن يكون فيه مكان لحب الآخرة. وإذا أعرض الإنسان عن فائض الدنيا المادية امتلأ قلبه بالآخرة، وهذا يشجعه على الاستعداد لها من خلال الطاعة الصادقة لله تعالى. وهذا من شأنه أن يؤدي إلى الحب الحقيقي لله تعالى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن من الواجب على كل مسلم يدعي حب الله تعالى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يتبنى العلامات التي ناقشناها في هذا الكتاب القصير، وهذا سيضمن لهم إثبات حبهم من خلال الأفعال وليس فقط الأقوال،
وبعد ذلك فقط سوف يستفيدون في كلا العالمين.